اه تاعش تخدم les blés sentiments. دوك الصغير اللي غير من الكبير، الكبير اللي غير الصغير. تجيك normal انسان في عمره 35 سنة ولا انسان في عمره 40 سنة ولا مباش شحال في عمره، يهضر على انسان في عمره 22 ولا 23 سنه. ها قول لي تجيك normal، قول لي دا عادي هاد الحاجة. حنا هادو الناس اللي راهم يهضروا ما نقدر وضعيتهم ولا غير شغل نفهمهم، نفهموهم حنا ونسعفوهم جماعة، نسعفوهم parce que عادي جدا انك انسان انت في عمرك ما 35 سنة ولا 40 سنة، 40 سنة تقارن روحك مع انسان في عمره 23 سنة، والانسان هذاك الصغير فاريها، فاهم حياته فاريها، وانت في عمرك 40 سنة مازالك تخمم كيفاش تفري حياتك. ما شغل حاجة عادية انك تخرج تهضر هكذاك، وما نلوم حتى واحد انا جماعة، والله ما نلوم حتى واحد، وندعو لكم غير بالهداية، ربي يهديكم. راك فاهم؟ الاسلام يقولوا كريم حاسدنا، وكريم الاسلام يقولوا كريم ما يحبش يشوف واحد اخر طالع. ثم جماعة واقع حسبينا، نقول لكم حاجة، الناس اللي يشوفوا في ال live حاسبين انك عندك هكذا 20 K في ال live ولا 10,000 في ال live، ولا حاسب روحك خلاص طلعت وهذه هي الطلعة عندكم. جماعة كريم، وما نحبش نقول كريم، ما نحبش نقول انا، les numéros كامل اللي جبتهم في تيك توك jamais قلت انا، ولا انا طالع، ولا انا كدا، ولا انا كدا، jamais حضرت بهذه تاع انا، ولا jamais قلتها. انت واش درت باش انا زعما نغير ولا نحسد ولا؟ هذه اللي ما فهمتهاش انا، والله هذه ما فهمتهاش. كاش نهار انت شفت انسان داري غير على انسان ما دارش؟ يا روح انت وفهم دوكا. حساد اخو، عاملك جوج trophées عن فوق فريجيدار، عاملك حبيبي، عاملك trophées هادو تخدم عليهم 20 سنة تاع تكتب لي حساد، 50 سنة تفتح لي live ما تجيبهمش. واحد محلي واحد international، خير اللي عجبك. بصح حطيت story جماعة، انا story اللي حطيتها راك فاهم، story اللي حطيتها اللي في بالك بلي كريم كل ما يكمل ال live لا مور كل live يحط story، يحط story في الانستغرام على ال live ديالو، ولا ال numéro اللي جابو، ولا ال top اللي جابو، ولا فاهم. هادي story نديرها مع معاه، ماشي غير درتها البارح ولا البارح باش تكتب لي انت حطيت story. انا والله ما نهضر بزاف l'équipe. واش زعما واش راكم تسناو؟ زعما راكم تسناو زعما هنا نبدا نجبد في ال privé ونوري les messages ونبدا نهضر، نبدا نهضر مع الناس، ها ولي سبني ريبونديلو. تحبوا هكذا نتوما، تحبوا ال live كي يكون هكذا. لا غير الله يهديكم، الناس اللي راهم يديروا في الفتنة ولا راهم يديروا في المشاكل، الله يهديكم.